مساء الخير متابعيني، شلونكم؟ شخباركم؟ عساكم خير يا طيبين. واليوم سويت وياكم هذا الطبق مال الكفتة بالبطاطا، وهاي عندنا قطع الطماطة، وهاي الجوانح مال البصل، وهاي اللحمة المفرومة. خليت ويا هاي الطبق، يعني ما سويته وياكم، بس خليت لحمة مفرومة وخليت وياها البهارات السبعة، وخليت الكمون، وخليت الفلفل الأسود، وعجنت اللحمة كلش، يعني عجنة عدلة بأن زفرة اللحمة راحت، يعني كلها بس بهارات وتوابل. وبعدين خليت بين كل قطعة مال البطاطا وقطعة ثانية لحمة، وبهذا الشكل شوفوهن. وخليت عليه زيت الزيتون، ما خليت عليه من هذا الزيت، والملح والبابريكا والبهارات السبعة حبايبي، وثوم وشوية شطة الحارة. وراح اخليه بالفرن حبايبي، وان شاء الله انزل لكم الطريقة. وهسه التبسي هذا غطيت عليه وراح ادخله للفرن. وحبايبي نسيت هاي الخطوة ورجعت خليت عليه هذا السليفون حتى ادخله للفرن يستوي على راحته. هاي شوفوا المنظر، شوفوا جمال الكفتة حبايبي، ان شاء الله تعجبكم.